مريم، يلا هلا فيك. اهلا دكتور. اهلين يا هلا. كيفك؟ عرفنا على تمام. نفسك. انا دكتور جوني، هون بشتغل GP aesthetics. جوني. عندي خبره جوني 5 سنين. yes papa. اهلا وسهلا I فيك. love this name. الله يخليك. طيب دكتور، بدي اياك يعني كيف اقول لك، ابغى ماما، طبعا هذه ماما الحين بلا فلتر. يا عمري ما انا شاء الله عليها، الجمال، ما شاء يا الله عليها عمري الطبيعة. الجمال، يا عمري الجمال، ما شاء الله. تمام، وهي محافظة مبين حالها يعني. Yeah, can you ما شاء close الله. the door please? انا ابغى بس يعني تدلعها ما تاكلها. واعطيك راس تحول لي راس ثاني. ان شاء الله ما بس تاكلها. يظل نفس الجمال. ان شاء الله بتكون اجمل كمان. هي ما شاء الله هي طبيعة بشرتها حلوة كثير. انا هذا ما اللي بتحتاج اقوله. كثير علاجات، شغلات بسيطة بتناسب بشرتها وتكون طبيعية، ما يكون في منظر fake. يعني دكتور عن جد هي مش محتاجه شد؟ شغلات بسيطة، رتوش بسيطة. No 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 مو شد اقصد جراحي. شد عملية جراحه. لا لا لا، ان شاء الله ما ابدا. بتحتاج. صح؟ لا لا. مو وقتها هلا. لا، مو وقتها. طيب دكتور، شنو هاي المنطقة هاي؟ تمام، هلا نحن هون في عندنا شوي خطوط عرضية وفي عندنا شوية ترهل بجلد الرقبة، لهيك نحن حنستخدم محفزات كولاجين، بتحفز كولاجين وبتخفف الخطوط وبنشد الترهل يعني. طيب. تمام. خلاص okay. طيب شو راح تسوي لها اليوم دكتور؟ هلا رح نعمل لها ابره Radiesse اللي هي عبارة عن filler كالسيوم خاصة لل jawline اللي عندها هون، لنعطي شد ونعطي شوية حجم بسيط يعني. والبوتوكس، هي ترى صار لها اكثر من سنتين او 3 سنوات مش عامله اكيد. بوتوكس. نحن اي مريض هون هذا اكيد، يعني شيء اكيد. ايه بوتوكس. Okay. مشان التجاعيد، خاصة مناطق حول العين، نعطي رفعه بسيطة للحاجب وتجاعيد الجبهة كمان رح نحل مشكلتها. ايش رايك نسوي لها الشفايف كمان؟ انا بدي جمال هيك. فينا نعملها بدنا نجهزها للصيفية. شيء بيناسب لها، يكون شيء طبيعي، contour خفيف مع حجم بسيط يعني. حلو، amazing. نحصل على نتائج كلها طبيعية تكون يعني. يلا نبلش باذن الله. طبعا ماما حتكون ايه هي الموديل حق الحرمة اللي فوق 50 سنة. Okay. تمام. راح تشوفون بس مو مبين عليها قبل. ابدا يعني. لا لا، هي فوق 50 حقيقة. بنسوي قبل وبعد. طبعا ماما حتكون النموذج حق اي امرأة عندها تقريبا نفس المشاكل الصغيرة شوي. يا عمري على الجمال. حبايبي، طبعا احنا نعرف أكثرية أسباب الطلاق اللي قاعدة تصير لأن المرأة غير سعيدة والرجل غير سعيد. وطبعا الرجال لما ما يكون مبسوط المرأة ما بتكون مبسوطة. Okay، فأسباب الطلاق الكثيرة واللي هي أسبابها أهم سبب اللي هي الخيانة. الحين احنا عندنا الدكتورة اللي راح تشوف لنا حل حق الرجال. طبعا الرجال ما يعجبهم العجب، ولكن إن شاء الله راح يعجبهم هذا العجب. Hi doctor. Hi. Can you tell me about yourself, Malika? Yes, I'm Dr. Malika, OBGYN, cosmetic gynecologist. I have 10 years experience. ما شاء الله. طبعا دكتورة مليكة، أنا صار لي تقريبا like more than 3 months. I connect with her and we have a lot of patients, like some people, you know, last comment I had a woman, she had 2 kids and she told me, my husband, he's like cheating on me a lot. I told her like, can you show me your picture? She طبعا انا سويت my liposuction مع دكتور خالد، ولكن في كثير حريم قاعد يقولون مريم احنا نبي طاقم نسائي، واحلى طاقم نسائي. اهلا اهلا، how are you doctor? How are you doing? I'm great, how about you? I'm good, yes. Doctor, Yes. can you show me what you have before and after? Because I have a lot of ladies, they want you. Yes, but we don't have media consent. So I have a lot of before afters with me for tummy tucks, breast lifts, breast augmentations. But these ladies, they don't want to share it on media. So if you come in for a consultation, I can show you and go through with all of my before afters. Amazing. شفتوا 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 المصداقية شلون؟ Privacy is important. I know. يعني لو كانت مثلا دكتور، مثلا patient مع دكتور كان الموضوع شوي عادي، بس لأنها المرأة لما تجي عند طاقم نسائي معناته انه ابدا لازم ولا جزء من جسمها يبين، حتى لو وجهها مش مبين كمان جسمها ما ترضى انه يبين. I appreciate that. Yes, so we do everything, you know, from arms lift, breast lift, breast augmentations, tummy tuck, 360 liposuction, thighs liposuction, everything from head to toe. I know, I know, I know. And My friend, she came to you last time and she's Yes. so happy. What she did? She did breast augmentation with us. Okay. طبعا بنات، اللي عندها مشكلة في ترهل بالصدر، هذه she's the best for الرفع. She's Thank the you. best for everything and I'm so proud of you. Thank you so much. ان شاء الله I'm gonna، شوف، راح احط، على فكرة هي مسوية free consultation. Absolutely. Okay، عشان تجون وتشوفون before and after وانتم تقرروا. وكمان انا جايبت لكم 20% خصم. وشو بعد؟ راح احط لكم الرقم. طيب، اللي تأمرون عليه، انتم تعالوا free consultation وتشوفوا بعينكم before and after. عمري، كيفك؟ شو اخبارك؟ تفضلي، كيف والله عاملة؟ بخير. أخبارك؟ الحمد لله. How is everything? I'm doing great. Everything is fine. الحمد لله. This is all for you. This is all for, yes. ما شاء يا الله، الله ما يخليكي. شاء الله، ما شاء الله. How are you? I'm great، الحمد لله. الحمد طبعا لله. دكتورة، انا اعرف الطاقم النسائي ما بيبين الصور before and after. يعني خصوصا لما المرأة تبغى طاقم نسائي، معناتها like الظفر لازم ما يبان. محتاجين الخصوصية وال privacy. Okay. Yes. حتى وجهها لو ما بيبين، كمان جسمها ما يبين. Okay. Yes. No problem. So دكتورة، tell me about why you? شوفي، أنا plastic surgeon specialist in aesthetic surgeries، اللي هي عمليات التجميل، عمليات النحت، عمليات نحت الجسم طبعا، وعمليات الصدر برضو. يعني عايزين نرفع الصدر، عايزين نكبر شوية، عايزين نصغر شوية، هي كلها العمليات احنا مختصين فيها. بس الفكرة الأساسية إنه احنا الطاقم بتاعنا طاقم نسائي بالكامل. يعني الدكتورة حقت التخدير نسائية، أنا طبعا طبيبة نسائية، التمريض اللي معانا نسائي، حتى في الغرف الدكاترة اللي بتابعوا نسائي، طاقم نسائي. So معظم الناس اللي هم عايزين ال privacy او الخصوصية حيلقوها عندنا ان شاء الله ب quality وجوده عالية للعملية وللطاقم بشكل عام. That's what we want. Yes. Amazing. Thank you so much, Thank you, doctor. thank you, حبيبتي. thank you See you. حبيبتي. ومثل ما قلت لكم بنات، طبعا انتم لما تجون هني it's a free consultation، عشان تجون تشوفون الصور before and after قدامكم، تشوفون كل شيء، كل شيء live و it's free. يعني ترى مو ما بتصير، بس احنا مسوي لكم عشان خصوصا الطاقم النسائي انكم تجون free consultation. Thank you so much. Thank you. بدي اوضح لك نقطة، ما شاء الله من يوم ما اجت fully booked. Fully booked. الان طلعت من غرفة I know. العمليات. قاعدة استناها. انتم استنيتوها سنة، انا استنيتها ساعة. Yeah، والان راجعين لغرفة العمليات. حبيبتي، الله Yeah. يعطيك الف الف Thank ألف you ألف so much. عافية. Thank you so much for حبيبتي. your I'm coming. so proud of. Thank أنا you. بحب النساء كذا. ايوه. يعني إيه هي طاقم النساء. طبعا الحين راح نبلش، الدكتور راح يبلش يسوي العلامات حق وجه أمي، الأماكن اللي هو راح يحقنها. ما شاء الله حبيبي، شوفوا الشفايف، شوفوا ما شاء الله ال jawline. طبعا هذا الحين ما في فلتر ولا في أي شيء. شوي ما شاء الله، j'ai trop aimé. طبعا سوت البوتوكس، بس كل شيء هذا اللي سوته اليوم راح يبين مع الوقت، يعني بعد 5 أيام دكتور، صح؟ تمام، 5 ايام بلش نشوف تاثير البوتوكس. Okay. كمان حطينا له مواد محفزات كولاجين. ما شاء الله. اكثر لناخذ نتيجة نهائية. Okay. And when I'm back in Chicago.